هالو هالو، انا الجن اللي كيسكن في داركم. اليوم قررت باش ندير لكم vlog كيفاش كندوز نهاري. ما ديروش عليا الا جيتكم نقي وما كنخلعش، حيت يلاه فايق باقي ما درت. نبداو بالصابون في الروتين الصباحي ديالنا. هذاك الشيء علاش الصابون ديالكم دغيا كيتسالى، ما فيش البركة. وراها غندوزو للشعر، ندير المشطه المفضلة عندي. هذا هو le look ديالي، كي جاكم؟ ندوزو وراها la crème ديال الوجه على قبل الهيبه، راكم عارفين. وراها غناخذ القهوة ديالي في بيتي، نشرب قهوة على الصباح. وراها غندوز للفطور ديالي، ناخذ الفطور الصحي ديالي كيف العاده، الفطور healthy. وراها دزت اليوغا باش نتريني شوية كيفاش نتشقلب، كيفاش نتمشى على الحيط، باش من بعد فاش تدخل للدار وتبغي تنعس نخلعك بطريقة احترافية. صافي، ومن بعد كندوز للمرحلة ديال الصداع والتقرقيب باش نخلعكم ونخلع الجيران، كيفاش نحل الباب ونسدها بطريقة سريعه. وصافي كندوز للمرحلة الاخرى ديال نتسناك، وكنتريني على صوتي ونختار اصوات جديدة باش نخلع اكثر. وما تنساوش تكتبوا لي شنو تبغيو تشوفوا في المرة الجاية.